الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ها هو أحبتي عام مضى من أعمارنا، قد مضى بأيامه ولياليه على رمضان الماضي الذي رحل عنا وكأن رحيله قبل أيام، وها هو يطل علينا الشهر بخيراته وبركاته ونفعه العظيم، يطل علينا بعد مضي عام. فهل تذكر يا عبد الله ماذا قدمت في شهر رمضان الماضي؟ لقد ذهب بخيره وشره، وها هو شهر رمضان المبارك يطل علينا بإطلالة الخير والبركة والقرآن والهداية والثبات والاستقامة. فهل تستقبله بتوبة نصوح تمحو ما سلف وكان من الذنوب والعصيان، أم تستقبله بغير ذلك كما مرت رمضانات سابقة مرت في اللهو واللعب وغير ذلك والعياذ بالله؟ أخي الحبيب، مضى رجب وما أحسنت فيه، وهذا شهر شعبان المبارك. مضى رجب وما أحسنت فيه، وهذا شهر شعبان المبارك. فيا من ضيع الأوقات جهلا بحرمتها اتقي واحذر بوارك، فسوف تفارق اللذات قهرا ويخلي الموت كرها منك دارك. تدارك ما استطعت من الخطايا بتوبة مخلص واجعل مدارك على طلب السلامة من جحيم، فخير ذوي الجرائم من تدارك. تذكر أخي الحبيب من صام معنا العام الماضي من الأصحاب والأقارب والجيران والخلان، أين هو؟ في القبر رهين. والله يتمنى أمنية واحدة، أن يستقبل رمضان استقبالا بالتوبة والرجوع إلى الله. فأنت أخي الحبيب أهيب بك أن تستقبل هذا الشهر، هذا الوافد العظيم، هذا الضيف الحبيب، أن تستقبله أفضل استقبال كما كان يستقبله حبيبك صلى الله عليه وسلم وسلفنا الصالح بالتوبة النصوح وبالعمل الصالح وبالباقيات الصالحات وفيما يقربك من مولاك. أسأل الله لي ولك أن نكون في رمضان أوابين تائبين عابدين طائعين ذاكرين لله، إنه ولي ذلك القادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ننشر علما ننثر أدبا، نشعل همما نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.